كتبت كلمة الله، كل الحمام غادر المنطقة كلها، ما حدا اجى على المنطقة كلها. حطيت لهم هون كلهم اجوا ياكلوا. اول ما كتبت وضحت كلمة الله والله ولا حمامة اجت بالمنطقة كلها، كلهم طلعوا على سقوف الابنية. وحاليا شوفوا كلمة الله هون، وهون حطيت لهم عم ياكلوا من هون، ما حدا عم يقرب هذيك سبحان الله العظيم. احنا في حطوا مرة فيديو قلت بدي اجرب طبقوه. شوفوا ما حدا عم يقرب ابدا على كلمة الله. هلا بعد شوي بدنا نحاول لحتى يخلصوا هون، نحاول نخرب الكلمة لنشوف اذا بيروحوا عليها. شوف الحمام عم يحاول يقترب منها. من هون عم ياكل. شايف بابا؟ شايف ابو حميد؟ شوف بيبعدوا عنا. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله.